علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه ربيب بيت النبوة، قدوة للشباب في طاعة ربه، فهيا بنا ننظر كيف كانت سيرته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه آمين. نشأ علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه في بيت النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم منذ سن 7 من عمره. وانتقال علي إلى بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان نوع من رد الجميل، فنحن نعلم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم منذ أن توفي عبد المطلب وانتقلت كفالة النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى عمه أبي طالب، هو الذي كفله بعد جده، وكان في سن 8 من عمره، وظل في كفالة عمه حتى شب وبلغ سن الزواج وتزوج، وكان أبو طالب هو الذي خطب له السيدة خديجة، وهو الذي قام بخطبة النكاح. بعد ذلك استقل النبي صلى الله عليه وسلم في حياة مستقلا بنفسه، ثم بعد ذلك حدثت مجاعة في أهل مكة، فأراد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يرد الجميل لعمه الذي كفله منذ أن كان صغيرا حتى صار شابا قويا. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى عمه العباس، وكان كثير المال، وقال له: يا عباس، نريد أن نرفع عن كاهل أبي طالب بعض العناء، فما رأيك أن آخذ أنا أحد أولاده وتأخذ أنت أحدهم، ويأخذ حمزة أحدهم، حتى نخفف عن أبي طالب عبئه المالي. فاقتنع العباس بهذه الفكرة، وذهب معه النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي طالب وعرض عليه هذا الأمر، فقال أبو طالب: إن تركتم لي عقيلا فاصنعوا ما شئتم. فأخذ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم عليا، وأخذ حمزة جعفر ابن أبي طالب، وأخذ العباس طالب ابن أبي طالب. ومنذ أن انضم علي إلى بيت النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم نشأ وترعرع على رؤية النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وشاهد كيف كان يصلي وكيف كان ينام وكيف كان يتحرك. وفي ذات يوم دخل علي على النبي صلى الله عليه وسلم والسيدة خديجة، فرآهما يصليان، فسأل: ماذا تصنعان؟ فأجابه النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم أن هذا هو الإسلام، وأنه صلى الله عليه وسلم مرسل من عند الله سبحانه وتعالى، الذي أرسله بهذا الدين الذي يدعو إلى الإيمان بالله وحده ونبذ ما عداه من عبادة الأوثان. وهنا أراد علي أن يدخل في الإسلام، فقال له النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: ألا تشاور أبا طالب؟ فقال الفتى وهو في سن 7 من عمره: قال: وهل شاور الله أبا طالب عندما أراد أن يخلقني؟ كيف أشاور أبا طالب في عبادة خالقي؟ هذه كلمات بدأها علي ابن أبي طالب وهو في سن 7 من عمره، عندما أراد أن يدخل في دين الإسلام، وشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. من هذا الموقف يمكن لشبابنا أن يأخذوا العظات الكثيرة. أولا، القرار السليم في طاعة الله سبحانه وتعالى وهو في سن 7 من عمره. الأمر الثاني، لم يشاور علي رضي الله عنه
أحدا في طاعة ربه حتى ولو كان والده. الأمر الثالث، وهذه نصيحة للشباب: لا تستحي من ترك المعصية، لا تستحي من الانتقال من المعصية إلى الطاعة، بل سارع، وعليك أن تسارع كما أمرنا الله سبحانه وتعالى بالمسارعة في الخيرات. ولا تستحي من صديق سوء، لا تستحي من كثرة الفساد المجتمعي، واعلم أن الله عز وجل قال: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى. الأمر الرابع الذي ينبغي على الآباء أن يفعلوه ونتعلمه من هذه السيرة العطرة، أن النبي صلى الله عليه وسلم أجاب على هذا الفتى الصغير في 7 من عمره إجابة شافية عندما سأله وقال له: ما هذا الذي تصنعان؟ فقال له: هذا هو الإسلام، وأنا مرسل من عند الله سبحانه وتعالى الذي أرسلني بتوحيده ونبذ ما عداه من عبادة الأوثان. والأمر الثاني أن عليا رضي الله عنه سأل، فعلى كل شاب أن يسأل إذا لم يعرف، وعلى كل أب أو معلم أو مربي أن يجيبه ولا يستهين بهذا السؤال، فمثل هذه الإجابة تسببت في دخول علي رضي الله عنه في الإسلام. الأمر الذي بعده الثقة الغير متناهية من علي رضي الله عنه في سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتجلى هذا في فداء علي رضي الله عنه النبي الكريم بروحه ليلة الهجرة. فالنبي صلى الله عليه وسلم أرادت قريش أن تقتله، وكل أهل مكة عرفوا هذا، والنبي صلى الله عليه وسلم يعلم هذا، وعلي يعلم هذا أيضا. ومع ذلك قال علي للنبي صلى الله عليه وآله وسلم ليلة الهجرة: من يبيت في فراشك يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أنت تبيت ولن يصلك أذى. لك أن تتخيل أيها الشاب أن قريشا عزمت أن تقتل النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي يعرف هذا وكذلك علي، ولكن الثقة بين علي وبين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جعلت عليا ينام في فراش النبي الكريم ويفديه بنفسه، وهو يثق في وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم له: لن يصيبك أذى. وبالفعل نام علي رضي الله عنه، وفتيان قريش تنظر من ثقب باب النبي صلى الله عليه وسلم تجده نائما، تظن أنه النبي ولكنه علي. وفي الصباح خرج علي رضي الله عنه إلى القوم، وهنا علموا أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يبت في بيته تلك الليلة. علي رضي الله عنه ازدادت الثقة والعلاقة بينه وبين النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه كان يعايشه وكان في بيته حتى عرف بأنه ربيب بيت النبوة. ولذلك علي رضي الله عنه أخذ من الحكمة ما تفيض منها الكتب. إذا قرأت كلام علي رضي الله عنه في الكتب تجدها تفيض حكمة وتفيض عطاء وتفيض عدلا. لماذا؟ لأنه نهل من الينبوع الصافي من النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك كان علي رضي الله عنه هو القاضي في خلافة أبي بكر الصديق، وكذلك في خلافة عمر، وفي خلافة عثمان. وكان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا عرضت عليه مسألة ولم يكن علي رضي الله عنه حاضرا كان يتأسف ويقول: قضية ولا أبا حسن لها. أيضا كان علي رضي الله عنه على علم بأحوال الصحابة الكرام، فقد سأله عبد الله بن الكواء
وقال له: يا أمير المؤمنين، أخبرني عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له: عن أي أصحاب رسول الله تسأل؟ فقال له: عن أبي ذر الغفاري. فقال له: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما اشتملت الخضراء وما أقلت الغبراء على ذي لهجة أصدق من أبي ذر. فقال: يا أمير المؤمنين، أخبرني عن سلمان الفارسي. قال: بخ بخ، ذاك منا آل البيت. قال: أخبرني يا أمير المؤمنين عن حذيفة بن اليمان. قال: علم أسماء المنافقين. قال: يا إمام، أخبرني عن عمار بن ياسر. قال: ذاك امرئ حرم الله جسده على النار. فقال له السؤال الأصعب: أخبرني عن نفسك يا أمير المؤمنين. قال: كنت إذا سألت أعطيت، وإذا سكت ابتدئت. وهذا معناه أنه وصل إلى مرحلة عالية من الحكمة. فعلي رضي الله عنه وأرضاه ينبوع الحكمة، لأنه تربى في مدينة العلم في محراب النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ولذلك على كل شاب أن يتخذ منه قدوة في عمل الخير. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بهم، وأن يتوفنا مسلمين، ويلحقنا بالصالحين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.